السلام عليكم عشاق الجلابه الحرة عند وديع البزيوي. كنقدم لكم اليوم هاد الجلابه ديال احد الاخوة من مدينة الدار البيضاء. الثوب من عنده ثوب كاشمير مشعر صوفي، والخياطه في المتجر ديالنا متجر الجلابه الحرة عند وديع البزيوي. صيفط لينا الثوب وتكلفنا ليه بالخياطه. خدمنا ليه السفيفه كوزة، اللهم بارك. كيف ما كتشوفوا السفيفه كوزة حاجة مليحة لعقيده بلديين. السفيفه في الكم من الداخل، خدمة في القب، انا اللهم بارك. القب خدمنا ليه بالفتيح، الشبيكات في القب تبارك الله، وخماسيه اللهم بارك. نتوما خمسة القطبان كيف العادة. كنبغي نقول للاخوان اللي كيتيقوا في وديع البزيوي مرحبا بهم، وتسناو الجديد ديالنا. عندنا جليبات ديال ال client كيوجدوا ان شاء الله، غنبارطاجيوها معكم. واللي بغى يدوز la commande يتواصل معنا في رقم الهاتف 0672 91 90 43. المحل متواجد في مدينة الرباط، وحاليا حنا مشاركين في معرض الصناعة التقليدية بمدينة الدار البيضاء. الاخوان اللي في الدار البيضاء والنواحي يجيو عندنا للرواق ديالنا في المعرض، مرحبا بهم. تحياتي لكم وشكرا جزيلا. والناس اللي عندهم طلبيات عندنا راه حنا خدامين فيهم قراب ان شاء الله يوجدوا. تحياتي لكم وشكرا. معكم اخوكم وديع البزيوي. بارطاجيو هذا الفيديو وديروا abonner باش يوصلكم الجديد. تحياتي وشكرا جزيلا.